ناس راهي تبيع وتشري على قضايا المواطن. رئيس جمهورية حابس البرلمان، ما احتاجوش. وانت ما نحتاج، ما تقوليش روح voter، ما فوتيش عليه البرلمان انا. وانت لو كان ما نروحش voter. ولو كان ترشح. اسمع، انا من هنا نعطيه شاك على بياض بوتفليقه، قال ما نحتاجوش. ريح سي توفيق، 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 توفيق. توفيق، ندير تعقيب صغير. انت رحت سحبت الاستمارات. إيه. عماه سحبتهم على جال واحد، سحبت الاستمارات باه تترشح، كيما قبلوا لكش راح تقاطع. ماهيش ما قبلوليش. It's the one and only D-O Double G. لا. كيما لمتش التوقيعات راح تقاطع. ما لميتش. اسمع. يعني شكون اللي قال لك؟ ضعف هو اللي يؤدي للمقاطعه. انت شكون اللي قال لك راني قلت لي مقاطع؟ شكون قال لك راني؟ قاعد تهدر، قلت ما نروحش انت. انا راني نناقش فيك.